كيفكم؟ معكم محمد. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو حيكون انه رح اعمل vlog اليوم، بس ال vlog يعني مش على مكان، رح اروح على كذا مكان. كل يعني بالعيد رح نروح. قبل ما نبلش لا تنسوا ال like والاشتراك وفعلوا زر الجرس عشان يصلكم كل فيديو جديد. قربنا نوصل 1000 مشترك، وهلا خليكم مع الفيديو. يلا. اوتيل فينيسيا وعلى يمين المارينا. هون المباني الحديثة وسط بيروت على الكورنيش. هاي اسمه حنان وهاي اسمه حياة. من اثيوبيا. من اثيوبيا. من اثيوبيا. أنا من اثيوبيا. شرفنا اليوم، شرفنا. Thank you, bye. هون ليكو، هون على سان جورج. ليكو هون الشجر، ليكو هون السفن، ليكو هون أحلى مبانئ بوسط بيروت. هون هلا نحن على سان جورج. هون المينا على اليختات، ليكو. هون هلا عم باكل همبرجر. هون كمان ميرندا. خليني اكل وارجع لكم. يلا. هلا نحن اخذنا break مشان ناكل، وهلا خليكم. هلا حبايبي خلصنا break، اكلنا همبرجر وبيبسي، وهلا راح نكمل الطريق. كملوا معنا للاخير. هلا رايحين طريقنا، هلا بفرجيكم كل شي معنا. يلا. Turn down for what? سان جورج هون، سان جورج كورنيش. هون هون المناطق حلوة كتير. هيدا الكم، هذا الكم الف حبايبي، لكم أحلى. هلا نحن رايحين من هون، رح نقطع من هون الطريق. لكن هون البنايات، المباني هون أحلى مباني في بيروت، وسط بيروت على الكورنيش. هون على الكورنيش هون كل شيء، يعني هون أحلى شيء بيروت، بوسط بيروت على الكورنيش. هون المباني الحلوة، في الشجر والخضار والخضار والشجر هون. يعني هون كل شيء في حلو، وكل شيء يعني في شيء مرتب، المباني والجو مشمس، الجو مشمس هون، كل شيء وشوبك الجو شمس. غروب الشمس. وقرب غيوم الشمس. غروب، غروب. قرب غروب الشمس هون. مراحل شباب. المشوار الثاني راح. راح نروح على وسط بيروت، البلد. هلا يعني فرجيناكم كل شي هون على الكورنيش. كل عام وانتم بألف خير. وهذا ثالث يوم بالعيد هون، ثالث يوم بالعيد هون ببيروت. Turn down for what? هلا نحن في downtown وسط بيروت. هون في كل شي حلو كمان. ليكو هون المباني الحلوة. هون في التماثيل. صوري. ليكو هون شجر، كل شي. هون أختي ريماس، هاي أختي ريماس. ليكو ليكو هدول التماثيل. هون القصر، المباني. هون هاي اختي ريماس. هلا بعدنا بال downtown، عم نفرجيكن كل شي، المباني الحلوة، وعم نفرجيكن على البطيء. ليكو هون، ليكو هون، ليكو هاي هون. I love you بيروت، يعني نحبك يا بيروت. ولك غار من الهوى. ليكو ما أحلى هون البناية. هلا بعدنا بال downtown، ما طلعنا منه. ليكو ليكو هلا صارت الدنيا، ليكو هلا عتمت الدنيا. هلا بدنا نطلع بسيارة وبعدين بنصور. ليكو عتمت الدنيا على الأخير. هلا راجعين على البيت، وهلا قربنا نوصل البيت. ليكو كانت نهاية آخر الفيديو. إذا عجبكم حطوا like، اشتركوا بالقناة، وفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل فيديو جديد. وصلوا قناتي بأقرب وقت ل1000 مشترك، قربنا نوصل. وهلا peace.